أهم شغلة تلبسوها وقت الشتاء والبرد اللي هو هذا thermal من جهة شو؟ من شركة كولومبيا. أهم شي. ليش؟ طلعوا شلون شايفين من جوا؟ هذا بيعطيك دفى مو طبيعي. يعني أنا امبارح كنت لابس هذا وفوقي طبقة واحدة بس، فوقيها هذا الجاكيت المطر، يعني أعطاني. أنا هلا تسألوني شو لابس كم طبقة؟ أحكي لكم أنا هون بالنسبة لي طبقتين، وتحت كمان طبقتين، بس تحتيهم لازم يكون في thermal. هذا thermal هون، شايفين شلون؟ وهاي طبقة، وراح البس فوق الجاكيت عشان يحميني من الهواء والمطر. وهذا هون كمان نفس الشيء. هذه أول layer، شوف هذه أول قديش صار حجمها جاكيت. وهذا كمان نفس الشيء بس بصير أكبر منه بشوي. هدول من عند ماكاساك. أحكي لكم، حط لكم رابط المكان اللي ممكن تطلبوا منه هدول الجواكيت رائعين. طلع لكم، شوف لكم قديش طوله. هاي ما بدخل نتفة هوا عندك. مستحيل يدخل هوا بالمرة. شوف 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 الكم. وصلنا عند برايكسكولن، برايكستولن. وهلا صافين هون، رح افرجيكم. احنا حطينا سيارتنا، صفينا بال parking وعم نجهز حالنا. طبعا عشان البرد خليني نجهز كم شغلة معاكم. okay، اول شيء نلبس هذا هيك وخليه لهون يغطي على انفي واذني. الشغلة الثانية بدنا نسويها، جاهزين كأواعي، بدي اخذ بس الدرون معي. وين حك يا الدرون؟ بسم الله. سلام سوني ألفا مع المنظر. بردانين ايديك؟ والله لمس. طيب خذ هاي، افتحهم. هذا الحل للبرد. من فوق. افتح من وين ما بدك، افتحهم معلم. من اول ما تفتحها هاي حطها بجيبتك، حتضل معك 5-6 ساعات وهي عم تعطيك درجة حرارة 50 تقريبا. حلو. افتح هاي الثانية. الشاشة كتير مهمة، شوف شو عم بحكي لك. It gets dark early. احنا الساعة تقريبا هلا 11 الظهر. ف start the hike، بحكي لك الاوقات امتى تبلش ال hike، شو درجة الحرارة. قبل شوي كان كاتب انه في ثلج ومي بالطريق، فديروا بالكم. فهاي الشاشة كتير مهمة. طبعا هون حيكستولن كمان في عندهم فندق هون عشان انت تيجي تقعد فيه، احسن ما تطرق مشوار من المدينة او شيء. في ناس بحبوا يقول لك انا بدي اسكن هون. طبعا بدي اسكن، طبعا بدي اسكن على هالمناظر هاي. تعالوا نشوف، نروح نشرب قهوة مع بعض في الفندق، نقعد على الإطلالة مثلا. يا سلام، لولا البرد بس والله كنت قعدت هون. أنا دفيان بس لأني عم بضل صور عم طلع إيدي، بس هذا كمان حل سحري هذا. تعال thank you. شوفوا والله شيء مرتب وحلو وشجر. ناخذ قهوتنا ونروح نقعد هون. شو رايكم؟ لا لا تعال تعال. مفروض انه يكون هيك المنظر بالثلج برايكستولن، بس بقول لك السنة هاي ما اجى برد منيح، درجة حرارة 8 7. هذا الغزال اللي فيه، هذا الغزال اللي كان ينط من قدام الشارع. خلينا نعمل قهوتنا واحكي لكم على هاي الخريطة. هاي ال camping place اللي احنا فيه، ماشي. هون احنا الاطلالة تبعتنا، هذا المنظر اللي كنا واقفين فيه. هاي مثل بحيرة، وهون في مثل عندهم مثل ساونا بالنص. هلا بس ننزل لتحت رح فرجيكم اياها، وحيحكي لك المسار تبعك وال hike. حتمشي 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 لبين ما توصل عند البرايكستولن. ما كنت مجهز حالك لل hike، فيك تجهز حالك هون عند ال camp هذا، تستأجر شوزات وتاخذ الجاكيتات والاغراض اللي انت محتاجها، وحتى لو بدك تشتري ال sticks تبعون ال hike كمان هدول موجودين هون. هدلاك تستأجرهم استئجار، وهدول تشتريهم اشترى. اخ، هاي البحيرة بتجنن بتجنن. هذا لحم الغزال، بس هذا نعم. مدموج مع شو اسمه، مع شيء ثاني، صح؟ بس متأكد. اعتقد مدموج مع ال ham يمكن. وهذا ال elg. سيجار انا. Der reins reint hudskjøtt eller nei. النرويجي شو قلت لنا؟ النرويجي لما بيطلعوا على الجبل او على ال hiking في نوع خاص من الشوكولا بيسموه Kvikk Lunsj. ايوه، لازم يكون لازم ياخذ معه شوكولاتة من هاي. نعم، ما دام انتم بالنرويج وطالعين على hiking معي تفضلوا. تعال نجربها. نجربها. انا كنت عم بصور بس لقيت اسا عم بيفتح الشوكولاتة والورقة بشكل غير، فطلعت هيك قلت اوف شو هذا المكتوب؟ طلعت عن جد عن جد حاطين لك تعليمات شو تسوي لما تطلع تروح hike. طلعت هيك هيك الشوكولاتة بتنفتح. خطيرين والله، هاي حلوة حلوة كثير هاي الشغلة. يا سلام، هذه عاملينها مثل بيوت مبيت، يعني بتنام فيهم. نعم. تعمل camping وانت قدامك طبعا شو؟ محل الشوي هون. قدامك هذيك البحيرة، او يعني هذا نهاية البحيرة. هاي سكولن، هاي مكان الشوي. نعم، شوف منيحين من الطرف الثاني. هاي الساونا اللي قلت لكم عليها بالخريطة هون. وحتى القارب هذا فيك تأجره على فكرة، فيك تأجره وتروح تمشي بالبحيرة هاي. طبعا هي عبارة عن مو بحيرة، خلينا نسميها نقطة تجمع للمياه، لأنه بعدين رح تنزل كلياتها تيجي من الجبال. تيجي من الجبال. بعدين بتصير شلال على ليسفيورد. يعني نحن هلا 600 متر ارتفاعنا، 600 متر من حتكون انت بالساونا، والساونا متحركة على القارب، عم تاخذك عم تلفك تعمل هيك وهيك. انا خايف اروح لهون. ولا نروح؟ شو رايكم؟ خلينا نروح. يا سلام. وهذا متنقلة، ها قارب، يعني مو مفكرينه مو انه بس بضل هون، هذا عبارة عن قارب، okay، بتحرك وبمشي فيك. انا ما بعرف شو اللي بيمنعنا انه نحن ناخذ القارب هذا. وين تسرقه وين تاخذه وين بنط من الشلال. كل شيء موجود، حتى المفتاح موجود. ها يعني شو ناقصك انك تاخذ القارب وتروح؟ يا اخي مستوى الامان ومستوى الثقة هون مو طبيعي. انا بحياتي ما شفته والله، لو كانوا مسلمين ما كانوا هيك. You don't need to dig graves to find them. They're in the rhythm of your spirit. Lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made strong. وينه؟ ايوه هذا هو، هذا الصقر النرويجي يا جماعة. انتبه على هذا، على درونتك. No problem, it's automatic. خبز كتير طيب. اسمع شو اسمه؟ روزين بيلي بولي. روسين. ها؟ روسين. روسين بولا. هذا اخذناه امبارح، جاب لنا اياه اسا، واليوم انا صراحة ادمنت عليه. طيب. فانتم بكل واحد بياخذ نص حبه، ماشي، والباقي كلهم الي. على قلبك. لا hot chocolate. انت شو اخترت معلم؟ كابتشينو. كابتشينو؟ مشروبي المفضل كابتشينو. انت مشروبك المفضل كابتشينو، وانا او قهوة سورية عربية غني بس. اوه، وانا باخذ من هون. هدول combination خطيرين. هذا أعلى ارتفاع للشمس هون في المنطقة هاي في زدافيندا، أعلى ارتفاع. يعني الظهر عندهم، يعني المفروض احنا تكون الشمس عمودية علينا، هذه بالنسبة لهم أعلى ارتفاع. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، هذا أعلى ارتفاع. شوف شلون الظل تبعي. حندخل بالنفق اللي أعمق نفق تحت المي. أطول وأعمق نفق سيارات في العالم. أيوة تفضل. أعمق نقطة فيها 192 متر تحت تحت البحر. نعم، وطوله 14.4 كيلو متر، وفيها ضوابي كتير. في نقاط طبية أو طوارئ. نعم، هدول الأبواب بتشوفوا، وهدول الأبواب. نعم، طوارئ. وهذا النفق عاملينه بحيث إنه هو two يعني side ين، بس هذا ما في اتجاه، كله اتجاه كله واحد. اتجاه واحد. ما عاملينه بحد من ناحية الأمان، إذا صار خلل بهذا راح. هلا عم نمشي تحت المي بأعمق نقطة وصل لإلها أي نفق بالعالم. طلعوا نحن وين؟ شايفين نحن وين؟ هذا العمق 194 أو 192 متر. 192 متر. إيه. متر تحت المي. متر تحت المي. تخيلوا احنا وين؟ احنا عم نمشي جوا المي، تحت المي. هذا العمق هون ولا في اي. هلا رح نوصل لاعمق نقطة. شايفين هذا الضوء الازرق؟ okay، هاي اعمق نقطة موجودة في النفق، وترى انجاز قوي جدا. wow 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 wow, wow. عاملينه مثل قاع البحر. عاملينه مثل قاع البحر. والله المنظر بجنن، رائع شكله، رائع رائع. oh my God. اوه، كان اعمق نقطة. جي طلع. شوف قديش هون بيعملوا انتاجهم، بقدروا انتاجهم. هذا نعم. كلها بيوت شمسية. نعم، لزراعة الخيار والبندورة نعم. والشغلات هذه. again again البندورة ما سلعة محمية. محمية. نعم. شو يعني؟ سلعة محمية يعني بالصيفية ما فيك تجيب بندورة من خارج النرويج. من برا النرويج ممنوع. مسموح، بس ضريبته بيخليها أغلى، أغلى بكتير. وهدول الجزر اللي حوالين ستافانجر بيصدر 30% بندورة. هذا المطار. نعم. هذا حلاوته الواحد يجي يصور هون. The words don't mean shit to me. This life. المنطقة، وراح لكم ليش. رايحين هلا على أكثر مكان هلا هذا بس مفاجأة لكم. أكثر مكان بحبه بيرتاح فيه. أيوة. طيب هاتوا لنشوف وين ما أخذنا. كان نكمل المكان اللي قال عم أخذنا عليه هسه، على أكثر مكان بيرتاح فيه، وعاملنا إياه مفاجأة. طيب شو هذا المكان؟ ممنوع بالدرون لأنه شو اسمه؟ لأنه مكان قريب على المطار. مطار هون. أيوة. دومستاين. دوم حكم. حكم، يعني هذا الحكي قديم من مئات السنين. نعم، هذا البيت. واللي لاحظوها الأحجار ما من هون، من وين جابوها ما بيعرف. هاي الأحجار مو من هون. نعم. أوف، مبين حتى شكلها، تحسها مثل الرخام، صح؟ هون الأحجار كلها تحسها جرانيت من الحجر يعني شوفوا الحجر هذا. مؤيد ليش واقف هونيك؟ بدكم تضحوا فيني كقربان لآلهة الفايكنج. شو كان اسمها الفايكنج؟ أودين. وبعدين نحط شوية فواكه جنبك، بعدين نقدمك ضحية. ايوه. أنا حاسس بشعور. المكان نفسه شايفينه وين؟ أنا كنت هناك. يعني هذا المكان اللي بيقدموا عليه القربان، الصخر نفسه. بس شايفين الصخر هذا؟ هذا مختلف، مو من المنطقة أصلا. يعني هذا صخر okay من المنطقة، بس هذا الصخر اللي هون، هذول الثنتين، واحد اثنين، مو من المنطقة. هون منطقة ساحلية.